كيسان هادو هما كيسان يهوديين. المهم علاش يهوديين؟ باش نشرح لكم واحد ال plan الاخوان. اليهود هما الوحيدين اللي كانوا بزاف، هما اليهود اللي كانوا كيحطوا الكنوز، كانوا عزيز عليهم ما يدفنوا الكنوز، عزيز عليهم يدفنوا الكنوز لواحد الدرجة حتى تبلاو، حتى ولا كيدفن بلا ما يخبيها بليه، فهمتوا كيفاش؟ وعندي شي حوايج ديال اليهود ديك الساعة ان شاء الله نبارطاجيهم معكم، وبغيت نستشر معكم في واحد الحاجة، ولكن من بعد غادي. المهم بالنسبة للاحجار الاخوان كاين ثلاثة الحجرات. علاش ثلاثة بالضبط؟ اليهود قال لك كانوا كيدفنوا الموتى ديالهم وكيدفنوا معاهم ثلاثة ديال الحجرات، وهاد الحجرات اللي كتشوفوا فهما كيطلعوا في ال testeur، يعني ال testeur باش كنتيستيو الاحجار بحال هادو تقريبا.